السلام عليكم البنات، صباح الخير. صباح الخير البنات، حباباتي صحاباتي، ان شاء الله راكم لاباس، نهاركم زين، جمعة طيبة البنات. البنات اللي معايا جدد، ماذا بكم ديروا لايكات، subscribe، commentaire. واللي معايا البنات ما les fans تاوعي، ان شاء الله راكم بخير وبصحة جيدة. البنات اليوم جبت لكم la vidéo على سمية سماش وعمار شندالي، دايرين رحلة سياحية إلى مدينة وهران، عطلة صيفية. هذا وين داو ال congé تاعهم البنات، بصحتهم، العقوبة اللي مازال ما راحوش ومازالوا couple جدد ان شاء الله. في هذا سبتمبر البنات مدايرين اي hôtel remise، normalement كيما هكذا اي اوتيل مدايرين فيه ال remise البنات. exemple 800 الف الليلة يديروها ب400 ولا 500 هكذا، ينقصوا منه في سبتمبر puisque تنقص السياحة، ياك البنات. البنات عمار شندالي وسمية سماش راحوا إلى مدينة وهران. شوفوا هنايا في الطريق البنات، بصحتهم، وإن شاء الله les couples جدد يروحوا في هذا الوقت البنات، تستفادوا من ال remise، ياك البنات. دايرين remise في سبتمبر اي اوتيل البنات في اي ولاية. خليكم مع كامل الفيديو.